البروسيسور هو عقل الاند يوزر ديفايس. احنا كيوزرز او ككونسيومرز بنختار اجهزه عشان نستخدمها او نستخدم عليها مجموعه من الابلكيشنز. الابلكيشنز دي هي اللي احنا مشترين الجهاز عشانها. يبقى في الاساس لازم الجهاز يكون قادر يشغل الابلكيشنز دي. واحده من الكومبوننت المهمه جدا اللي المفروض تبقى موجوده جوه جهاز الاند يوزر هو البروسيسور، والبروسيسور ده لازم يبقى متوافق مع الابلكيشنز اللي انا عايز اشغلها. واحنا هنا في الفيديو ده وفي افهم تكنولوجي بنشرح لك ازاي تختار بروسيسور متناسب مع الابلكيشنز اللي انت عايز تشغلها. في السلايد دي انا جمعت لك مجموعه من الاستخدامات اللي انت بتستخدم عشانها البي سي او اللابتوب اللي هي الريكوايرمنت، وبناء عليه ازاي تختار انتل بروسيسور يتناسب مع استخداماتك دي او تختار اي ام دي بروسيسور يتناسب مع استخداماتك دي. اول حاجه بالنسبه لنا براوزنج او تشاتنج. لو انت هتستخدم الاند يوزر ديفايس بتاعتك لمجرد براوزنج او تشاتنج، تعال نشوف ايه الاجيال اللي ينفع تتناسب معاك. في الانتل تستخدم سيليريون، بنتيوم، كور اي 3، دي الامكانيات اللي انت محتاجها، ما تحتاجش تشتري اكتر من كده، فما تروح تشتري اي 7 او اي 5 بفلوس كتير جدا وانت في الاخر مش هتستخدمها الاستخدام اللي انت عايزه. او في الاي ام دي تختار الاي 4 او الاي 6. طيب دلوقتي لو هنستخدم الاند يوزر ديفايس بتاعتنا، لو احنا عايزين نعمل واتشنج للفيديوز او ستريمنج للكونتنت بتاعنا، محتاجين في الانتل ايه؟ كور اي 3، مش محتاجين اكتر من كده. في الاي ام دي محتاجين ايه؟ اي 5، اي 10، اي ام دي رايزن 3، اللي هي الاجيال الاولانيه اللي هي قيمتها قليله شويه، فبالتالي مش هتعمل تو ماتش انفستمنت او تصرف فلوس كتيره جدا على حاجه انت مش هتستخدمها. واحده من الاستخدامات اللي احنا بنستخدم فيها البي سي او اللابتوب هو الاوفيس وورك او الاعمال المكتبيه او الاستادي المذاكره. طيب انت محتاج امكانيات عامله ازاي او بروسيسور شكله عامل ازاي؟ في الانتل كور اي 3، كور اي 5 ماكسيمم. في الاي ام دي رايزن 5 او رايزن 7. بدايه من المراحل اللي جايه والاستخدامات اللي جايه سواء كانت بروجرامنج او جيمنج او ديزايننج، احنا ابتدينا نستخدم ريسورس كبير جدا او ريسورسز كبيره جدا من الجهاز، فمحتاجين بروسيسور يكون قوي، بروسيسور ما يعملش هانجنج، ما يعملش تاخير في المخرجات، ما تبدا الابلكيشنز بتاعتي تعلق، ابدا اتضايق انا ككونسيومر اند يوزرز. فمن هنا لو انت هتجيب بقى الديفايس بتاعتك عشان تستخدمها في الثلاث حاجات دول، لازم تبدا بقى تفكر هنا انا محتاج ايه. يا اما في الانتل كور اي 5 او كور اي 7، تمام، او في الرايزن ابتدينا نبص على الرايزن 5 والرايزن 7. لو هنخش بقى في الديزايننج اللي هي بتحتاج بقى سبيكس مختلفه خالص، فيبقى مينيمم كور اي 7، كور اي 9 او اي ام دي رايزن 7. من هنا نقدر نقول ان انت بناء على استخدامك للديفايس بتبدا تحدد نوع البروسيسور، لان نوع البروسيسور واحد من اهم الحاجات اللي لازم تبقى كواليفايد ان هي تشغل الابلكيشنز اللي انت عايزها وهتبتدي تستخدمها. الغرض الاساسي من كل الشرح اللي انا شرحته في البروسيسور اللي ليه علاقه بالبي سي او اللابتوب، انت كاند يوزر ككونسيومر كمستخدم نهائي للديفايس ما تتضايقش، ما تحسش ان الجهاز بتاعك مضايقك. الاساس في الجهاز ان هو يعمل التاسكات اللي انا عايزها منه، يبقى لازم في الاساس اكون عارف انا عايز ايه، فابتدي اختار بروسيسور يتناسب مع اللي انا عايزه. هي مش عافيه، مفيش ديفايس هتعمل تاسك انت عايزه البروسيسور بتاعه مش قادر يعمل التاسك ده، الجهاز هيبوظ، الجهاز هيعلق، الجهاز هيهنج، انت هتبقى متضايق كاند يوزر.